أبدأ باسم القدوس الرب المتعالي سيدنا بكريستوس العالي بأحوالي وامدح في بارثينوس ذات الاسم الغالي. تدعى مريم أم الله متعالي الباب وجود مريم صار العالم فرحا بالاب المتجسد من عقب الأزمة بانت منك رحمة يا أم الله الزين بحلول في أحشاكي أصلح كل الأحوال تأتاه النظام يا مريم لما رأوك تسعة شهور بتمام قد شلتي في بطنك لاهوت يشعل بالنور واحد من جوهر عالي ديريني لأجل ابنك الخلاص من بعد وفا ضرح لي فوق راسي على من كل جبالي تتمكن بيك يا مريم معلوم تبين في كنفك وسترك ذات العالي صادق ورجع خايف في الحين ده أنا غاوي مدحك يا فرحي كل حزين ده أنا قاصد نحوك عشمان فيكي بيقين لأني قاسي ومسكين غارق في الأهوالي على كل الطغمات زدت على الشروبين
الأربع كائنات ذاتك من له التعظيم من سمك ذاتك شرف الخالق واسمه في الناس متعالي شافك موسى يا مريم بأنوارك شبايك شلتي رب القدرة وشفتي بأعيانك شهدوا عنك جملة بنبوة ما أمثالي شارك للناس ضمنت لنا الفردوس الموضع ذاك العالي يدعى ابنك يا أم الله المتعالي Oh.
سوف تلدي يدعى عمانوئيل. واثق لأجل ابنك يسوع رب الأرباب، قالوا يولد من بطنك. مختم بأطفالي كنا مأسورين بقيود من أعدانا لما أتانا وبفضله. لولاك يا مريم من صلحت لحوالي علمي ما لي غيرك يا ابنتي ديان نرجو العفو من ابنك يعطينا الغفران ونسأل من قبلك يرحم شعبه لزمن وجميع من يتعمد باسم الثالوث العالي. واقتربوا مني وأنا أخفف عنكم سر ثقل لحمالي. لا تنسي بطرقنا يا مريم في كل اللي سائل عما لم بطرق بيقين وشريف تشفع قدامك يا مطهر
Oh.